الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. في منام المرأة المتزوجة تشير رؤية الأوز الصغير على رزقها بالخير والمال الوفير والله أعلم، وحصولها على ما تطمح إليه. المرأة الحاملة التي ترى في منامها صغار الأوز بشرى بأن جنينها سيكون له مستقبل جيد، وسيكون إنسان أخلاقه جيدة في الحياة والله أعلم. رؤية صغار الأوز في منام المرأة المتزوجة علامة على رزقها بالذرية الصالحة التي تسعد بها في حياتها الدنيا والله أعلم. عندما ترى المرأة المتزوجة أنها تنتف ريش الأوز علامة على الاضطرابات والهموم في حياتها الأيام القادمة والله أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المطلقة صغار الأوز في المنام علامة أنها سوف تتزوج رجل يحب الرفاهية وراحة البال والله أعلى وأعلم. رؤية بيض الأوز في منام المرأة المتزوجة علامة على شعورها بالسعادة في حياتها وقرب زواج أحد بناتها في سن الزواج والله أعلم. عندما ترى الفتاة العزباء في منامها بيض الأوز دليل على المكانة الكبيرة التي تصل إليها في عملها والله أعلم. المرأة الحاملة التي ترى في منامها بيض الأوز إشارة على رزقها بمولود أنثى والله أعلم. رؤية المرأة المتزوجة لبيض الأوز دليل على حصولها على مال كثير بدون أن تبذل تعب أو مجهود في الحياة الدنيا والله أعلم. طيران الأوز في المنام بشرى بالسلطة والنفوذ التي يصل إليها صاحب الرؤيا والله أعلم. إذا رأت المرأة المطلقة أنها تأكل بيض الأوز علامة على زواجها القريب من إنسان تقي والله أعلم. رؤية المرأة الحامل للأوز الأبيض علامة أنها ستلد أنثى والله أعلم. رؤية الفتاة العزباء للأوز الأبيض علامة على زواجها من رجل ثري له ثروة كبيرة وميسور الحال والله أعلم. الشاب الأعزب الذي يرى في منامه وزة بيضاء دليل على اقتراب زواجه من فتاة حسنة وجميلة والله أعلم. عندما ترى المرأة المتزوجة الأوز الأبيض في المنام تكون إشارة على اقتراب حملها ورزقها بطفل جديد في الدنيا. رؤية الأوز الأبيض في الحياة دليل على الحياة المستقرة والشعور بالأمان وراحة البال والله أعلم. رؤية المرأة الحامل للأوز الأسود أو الرمادي علامة أنها ستلد ذكر والله أعلم. رؤية العزباء للأوز الأسود علامة أنها تفارق أهلها وتتغرب عنهم وتفشل في الحياة والله أعلم. الشاب الأعزب الذي يرى الأوز الأسود في المنام علامة على الاضطرابات وبعض الهموم التي قد تحدث له للأسف الشديد والله أعلم. المرأة المتزوجة التي ترى الأوز الأسود علامة على الاضطرابات الكثيرة في حياتها الزوجية وأنها تكره زوجها كثيرا بسبب المشاكل وضغوطات الحياة عليها والله أعلم. رؤية الشاب الأعزب للأوز الأسود تحذير من تقربه سيئة السمعة والسلوك والله أعلى وأعلم. رؤية ذبح الأوز في منام المرأة المتزوجة علامة على اقتراب زواج ابنتها في سن الزواج. عندما يرى الرجل في منامه أنه يذبح الأوز دليل على نجاحه في عمله وكثرة المكاسب المادية التي يحصل عليها من ذلكم العمل. رؤية ذبح الأوز علامة على الأخبار السعيدة السارة التي يسمعها صاحب الرؤيا الأيام القادمة. رؤية ذبح الأوز بشرى للرائي بتحقيق أحلام وما يطمح إليه في حياته والله أعلم. الأب الذي يرى أنه يذبح الأوز علامة على حسن تربية أبنائه والله أعلى وأعلم. رؤية صيد الأوز في المنام علامة على زوال الهموم والتخلص مما يمر به من مشاكل وأحزان في الحياة. عندما ترى المرأة المتزوجة أنها تصطاد الأوز يكون دليل على اقتراب حملها وولادتها والله أعلم. الشاب الأعزب رؤيته لصيد الأوز في المنام علامة على زواجه من فتاة التي كان يتمنى الزواج منها والله أعلم. رؤية صيد الأوز علامة على تحقيق ما يرجوه من أهداف وطموحات في الحياة والله أعلم. رؤية الرجل في منامه أنه يصطاد الأوز بشرى له بحصوله على عمل مناسب أو ترقية في هذا العمل والله أعلم.
إذا رأى الشخص أن الأوز يعضه في المنام علامة على ما يتعرض له من فشل وخيبة في شيء من أمور الحياة والله أعلم. رؤية عضة الأوز للرأي في المنام تشير على تعرض الرأي للهموم والاضطرابات في الحياة والله أعلم. عندما يرى الرجل في منامه الأوز يعضه علامة وإشارة على مروره بفترة من التحديات والاضطرابات، ولكنه سيتخطى تلك المشكلات والله أعلم. رؤية هجوم الأوز على الرجل المتزوج علامة على كثرة طلبات زواجه، وعلامة أيضا أن النساء الذين في بيته يطلبون منه طلبات كثيرة ويتضايق من ذلك الطلبات والله أعلم. إذا رأت المرأة المطلقة أن الأوز يعضها علامة أنها طلقت بسبب مشاكل كثيرة والله أعلى وأعلم. عضة الأوز للرأي وهو في عمله في المنام للرجل علامة أن أحد ما يتربص به في هذا العمل والله أعلى وأعلم. إذا رأى الرجل وهو في عمله أن الأوز يعضه علامة تحذيرية له أن له إنسان صديق منافق في هذا العمل يظهر له الخير ولكنه في داخله يكن له الشر، فعليه الحذر من ذلكم الشخص والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. رؤية الأوز الميت علامة على وجود امرأة قاسية القلب في حياة صاحب الرؤيا في المنام تدل رؤية موت الأوز على ترك الرأي لعمله وأنه يعاني من الديون والهموم في الدنيا والله أعلم. رؤية الوز لا إله إلا الله. رؤية الأوز الميت تدل على اضطرابات مادية تحدث للرأي في حياته والله أعلى وأعلم. عندما يرى الشخص بأن ميت يذبح أوز في المنام علامة على خير ورزق كبير يأتي إلى حياة أهل الميت وعائلة أهل الميت والله أعلم. سماع صوت الأوز في المنام إشارة لقدوم الأحزان والمتاعب للرأي يكون خبر وفاة أو حريق والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. في منام المرأة المتزوجة تشير رؤية الأوز الصغير إلى رزقها بالخير والمال الوفير وحصولها على ما تطمح إليه. المرأة الحاملة التي ترى في منامها صغار الأوز بشرى بأن جنينها سيكون له مستقبل جيد وأخلاق حسنة ورفيعة وأنه سيكون إنسان محبوب بين عباد الله المؤمنين والله أعلى وأعلم. رؤية صغار الأوز في منام المتزوجة علامة على رزقها بالذرية الصالحة التي تسعد بهم في حياتها والله أعلم. عندما ترى المرأة المتزوجة أنها تنتف ريش الأوز علامة على الهموم والاضطرابات التي تحيا فيها في حياتها والله أعلى وأعلم. إذا رأت الفتاة العزباء أنها تنتف ريش الأوز علامة أن أحد ما يدبر لها مكائد كثيرة ليسببها في مشاكل فعليها الحذر والله أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المطلقة أنها تنتش ريش الأوز علامة أنها طلقت بسبب مشاكل كثيرة وأنها بسبب ذلك الطلاق أهلها يسببون لها مشاكل أيضا كثيرة والله أعلى وأعلم. إذا رأى الرجل في عمله الأوز الأسود والله أعلى وأعلم علامة أن هناك شخصا منافق قلبه أسود يدبر له مكائد ولكنه في الظاهر أمام صاحب الرؤيا رجل صالح والله أعلم. إذا رأت المرأة الحاملة الأوز الأسود أو الرمادي علامة أنها ستلد ذكر. إذا رأت الفتاة العزباء للأوز الأسود علامة أنها تفارق أهلها وتتغرب عنهم ولكنها ستفشل في الحياة والله أعلم. الشاب الأعزب الذي يرى الأوز الأسود علامة أنه يصاحب رفقاء سوء وأنه يحدث له اضطرابات كثيرة في حياته والله أعلى وأعلم. في منام المرأة المتزوجة تدل رؤية الأوز الأسود على الاضطرابات الكثيرة في حياتها الزوجية وأنها ترغب في الابتعاد عن هذه المشاكل ولكنها لا تستطيع والله أعلم. رؤية الشاب الأعزب للأوز الأسود تحذير من تقربه سيئة السمعة والسلوك والله أعلى وأعلم، أو أنه إنسان أيضا يقترب من رفقاء السوء وأصحاب السوء والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. رؤية ذبح الأوز في منام المرأة المتزوجة علامة على اقتراب زواج ابنتها. عندما يرى الرجل في منامه بأنه يذبح الأوز دليل على نجاحه في عمله وكثرة المكاسب المادية
التي يحصل إليها من ذلك العمل، والله أعلم. رؤية ذبح الأوز علامة على الأخبار السعيدة والسارة التي يسمعها صاحب الرؤيا في حياته الدنيا الأيام القادمة. رؤية ذبح الأوز في منام الرجل علامة على تحقيق أحلام في حياة هذا الرجل، والله أعلى وأعلم. وإذا رأت الفتاة العزباء أنها تذبح الأوز علامة على تحقيق حياتها العلمية أو الدراسية، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الأب المتزوج أنه يذبح الأوز في المنام علامة أنه يربي أبنائه تربية حسنة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم.